ميم را زبر مرة وبشرو مروا وقف مروا. ربا زبر رب يزير بي ربي وقف ربي. ميم دال بيش مد دالتا زبردت مدت وقف مدت. حقا بيش حق قف تا زبر قت حقت وقف حقت. خافا زبر قف فتا زبر فت خفت وقف خفت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ ان قرآن ٹیچر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کا لیسن نمبر 14 پڑھیں گے. تو آپ نے بھی میرے ساتھ ساتھ اس لیسن کو ریوائز کرنا ہے. امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ لیسن اچھے سے آ جائے گا. اور آن لائن قرآن کریم پڑھنے کے حوالے سے بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. جو نمبر اسکرین پہ آپ کو نظر آتے ہیں اس نمبر پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میم را زبر مر را و پیش رو مرو وقف مرو. ربا زبر رب با زیر بی ربی وقف ربی. میم دال پیش مد دالتا زبردت مدت وقف مدت. حقا پیش حق قف تا زبر قت حقت وقف حقت. خافا زبر قف فتا زبر فت خفت وقف خفت. تبا زبر تب باتا زبر بت تبت وقف تبت. تا زبر تا خالم زبر قلم تا زبر لت تخلت وقف تخلت. قاف دال زبر قدم من زبر دم قدمت بيشتو قدمت وقف قدمت. وصا زبر وصد بابي الصبح والصبح زر اي والصبح وقف والصبح. وشين زبر وشين من زبر شم والشمس زر سي والشمس وقف والشمس. وشين زبر وشين فزبر شف والشفع زرعي والشفع وقف والشفع. بس غادر بصاد بزب صاب بالصبر زري بالصبر وقف بالصبر. وصغى زبر وصت زبر صي والصيف زر في والصيف وقف والصيف. ولم زبر ولم يا زبر لي والليل زيلي والليل وقف والليل. وتا زبر وتا يزيرتي والتين زيني والتين وقف والتين. وزا زبر وزا زبر زي والزيت وبيشتو والزيتون زيني والزيتون وقف والزيتون. سين جيم زير سجيم يا زير جي سجيل همدو زيلين سجيل وقف سجيل. سجيم زير سجيم يا زير جي سجين دو بيش نون سجين وقف سجين. ميم نون بيش منفك زبر فك منفك في زير كي منفكين زبرنا منفكين وقف منفكين. فا زبر فام زر زير إن فإن لا زبرنا الفإن جيم زبر جن زبرنا فإن الجنة زبرتا فإن الجنة وقف فإن الجنة. لام زي أبا بيش حب لحب لام زير بال لحب الخيا زبر خي لحب الخير زري لحب الخير وقف لحب الخير. همزة زير إذا السين زبر ذا السين زبر ثا إذا السمي ملما زبر ما. إذا السماء أمزة نون بيش أن إذا السماء شين قاف زبر شق تا زبر قت إذا السماء انشقت وقف إذا السماء انشقت. ميم طا زبر مطالب زبر طا مطار زري مطاري. قاب نون بيش قن مطارق نون جيم زبر نج مطارق نجم مثا بيش مثالب زبر ثا مطارق النجم الثا. قاب زير قيبا بيشبو مطارق النجم الثاقب وقف مطارق النجم الثاقب. ميم نون زين من شنا زبر شر من شر ولم زير
من شر الوسين زبر وس ألف زبر وسواس لام زير سل وسواسل من شر الوسواس قانون زبر قانون ألف زبرنا خناس درسي خناسي من شر الوسواس الخناس وقف من شر الوسواس الخناس। अगर इस वीडियो में आपको कोई लफ्ज़ समझ नहीं आ जाए तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और ऑनलाइन कुरान करीम पढ़ने के वाले से भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।